بسم الله الرحمن الرحيم. تعريف المعهد وأهدافه. معهد القرآن الكريم والأحاديث الشريفة تأسس قبل 4 أعوام ليكون إنجازا مباركا من إنجازات الحوزة العلمية في النجف الأشرف، خدمة لطلبة العلوم من الهند وباكستان ولتمكينهم من أدوات البحث والتحقيق ليساهموا في خدمة الإسلام والمجتمع في بلدانهم بعد إتمامهم دورة علمية مكثفة تمتد ل4 سنوات. ويتبنى المعهد رؤية المرجعية الدينية العليا المتمثلة بالمرجع الأعلى سماحة السيد علي الحسيني السيستاني مد ظله، ويشرف عليه علميا نخبة من الفضلاء. شروط القبول: لقبول الطلاب في هذا المعهد شروط محددة، منها أن يكون الطالب متمكنا من اللغة العربية فهما وقراءة، أن يكون عمره من 20 إلى 35 عاما، أن يكون في مرحلة السطوح أو ما فوقها. نظام الدراسة والدوام: يبلغ مجموع أيام الدوام في المعهد خلال العام 220 يوما، ويكون الدوام في فترة ما بعد الظهر على النحو التالي: في فصل الشتاء من الساعة 2 حتى 5 عصرا، في فصل الصيف من الساعة 4 حتى 7 مساء، في شهر رمضان المبارك من الساعة 9 حتى 11 ليلا. التوجيهات الدراسية: يؤكد المعهد على طلبته ضرورة الاهتمام بدروسهم الحوزوية الصباحية وعدم التفريط فيها والالتزام بها جنبا إلى جنب مع دروس المعهد. المناهج الدراسية: أنجز طلبة الدورة الأولى بحمد الله تعالى خلال 4 سنوات دراسة مجموعة من الكتب القيمة، منها مرتبة حسب تواريخ وفيات مؤلفيها. في الحديث: أصول الكافي الجزء الأول من سفينة البحار. في التفسير: تفسير فرات الكوفي 4 أجزاء من تفسير البرهان للسيد هاشم البحراني، تفسير السيد عبد الله شبر. في العقائد: الاعتقادات للشيخ الصدوق، المراجعات للسيد عبد الحسين شرف الدين، ليالي بيشاور للسيد محمد سلطان الواعظين الشيرازي، عقائد الإمامية للشيخ محمد رضا المظفر. في رحاب العقيدة للسيد محمد سعيد الحكيم. في التاريخ: كتاب الإرشاد للشيخ المفيد، منتهى الآمال للشيخ عباس القمي، تاريخ الإسلام. في الشأن المهدوي: كتاب الغيبة للنعماني، الثقافة المهدوية للسيد رياض الحكيم. في المقتل: مقتل أبي مخنف، كتاب اللهوف. وإلى جانب ذلك دورة في الخطابة وتخصيص وقت كاف لدراسة المسائل الفقهية العملية الابتلائية. الإنجازات والتطور: بفضل الله تعالى وتوفيقه تخرج من المعهد 14 طالبا ليكونوا مشاعل نور وهداية في مجتمعاتهم، كما فتحت شعبة التحقيق في هذا العام للارتقاء بالعمل العلمي التخصصي. واليوم بعد مرور 4 أعوام بلغ عدد الطلاب قرابة 60 طالبا يشرف على تعليمهم 13 أستاذا. نسأل الله تعالى أن يتقبل هذا الجهد المبارك ويوفقنا للاستمرار في هذا الطريق النوراني، والحمد لله رب العالمين.